الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل
المبصر المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرحيم يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المبصر المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر
خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد
يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب
محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال التواب المنتقم العفو يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جاد يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا مهدي الباقي الوالد الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال التواب المنتقم العفو يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جاد يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا مهدي الباقي الوالد الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله
الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم
يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
يا خالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت
يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتظم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جاد يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتظم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جاد يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
يا خالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعين يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابل الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار
يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدر المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقصر يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدر المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا
حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم الله يا رحمن يا رحيم يا مالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا خالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم يا قابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير يا حكم العدل اللطيف يا خبير الحليم العظيم يا غفور الشكور العليم الكبير يا حفيظ المقيت الحسيب يا جليل الكريم الرقيب يا مجيب الواسع الحكيم الودود يا مجيد الباعث الشهيد يا حق الوكيل يا حق الوكيل القوي المتين يا ولي الحميد المحصي المبدئ المعيد يا محيي المميت يا حي القيوم يا واجد الماجد الواحد الأحد الصمد يا قادر المقتدر المقدم المؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن الولي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف يا مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا مقسم يا جامع يا غني المغني المانع الضار النافع النور يا نافع النور الهادي يا بديع الباقي الوارث الرشيد الصبور إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم